morning everyone and welcome back to my YouTube channel. So اليوم عم بلش ال vlog، رايحين نجيب قهوة ولأنه بعد ما شربنا قهوة من الصبح وهيك عم نبلش نهارنا. اليوم حيكون هيك a day, chill day, productive in my life. و yep، ساعة هلا الساعة وحدة، الساعة هلا وحدة. ما بني وعي كتير بكير، بس أنا بالعادة هيك بال weekend ببلش نهاري. So yep، لابسة هيك شي كتير مريح، هيك zip up مع sweatpants و crop top. و yep، let's go. أماني say hi. Hi. أماني عملت والله والله guys، والله أماني والله like أنا حضرت ثيابي ولبست عندها بالأوضة، لقيتها لبست the exact same. والله شوف شوفوا ورجيهم ال zip. هي اصلا هي انا كنت جايبتها لإلي، بعدين انت جبتيها اما انا جبت هلا. والبندانا، البندانا شو انا قلت لك بده البيضاء قبل ما انت تحطي ال black، بس فتي على اوضتك كنت حاطه ال black already. ما انتبهت، بس شكلك انت اصلا حرة. بعدين العوينات، وين عويناتك؟ كابي كبيرة على وجهي، كثير كبيرة صراحة. وين بدك نروح نشرب coffee؟ ما بعرف، انا عم ناطر نغم. I think حنجرب اليوم a new coffee shop. هاي شو؟ هاي ديكور. حطيها ورا. لا انت مش حطيتها. اليوم حنجرب a new local coffee shop since we are boycotting. ف yep، بلكي we gonna grab a breakfast. I still don't know. بس قبلنا نروح نجيب نغم، ما بعرف اذا وفاء كمان رايح احكي لها بس ما ردت علي. Anyways، yep. Hello. ناطريتك، كنا ناطرينك تنطري. باخدها. Let's get the day started now. So guys، وصلنا هلا عبلس، فينا قلت لكم ناخذ latte art. جربته من قبل بس ولا مرة like جربته، انه بحس جربته هيك تسليك، فانه هلا بدي جربه جربه. طيب. So guys، طلبت بيجل لبنة وطلبت white mocha، iced white mocha. شوفكم شوف شكلها شو بشهي البيجل. Thank you. Like bagel coffee بذكرني بتايلاند هذا ال store كل يوم هذا. So guys، القهوة، أما شو طلبتي أنت؟ Caramel، caramel macchiato. White mocha طيبة. هو بي oat milk؟ لا ما بعرف ليه ما جبت لك ال straw كمان تاعتك مخزوقة. I'm so ما توقعتها هيك طيبة. لا حبيت انه بعدين مش كثير sweet. ايه 100%. عشان هيك بسألك بديش ازيد لك سكر لانه ما كثير sweet كثير، بس عن هيك طيبة. شوب خلص خليك يا حبيبي، انا كثير مشوبة. طب نحن شوفي ريم من عندك. طيب بس انتبه على السيارة حلوة. بعيدة؟ بعيدة كثير. هيدا الشارع هو عجق، و كيف بدي اقول لكم انه ما بترتاحوا مثلا اذا كنتوا بالسيارة، عن جد ما بترتاحوا انه تتحركوا فيه، خصوصا اذا كنتوا بالسيارة. بس هو من احلى الشوارع، يعني اذا بتفوتوا عليه ما بتلاقوا عم تاكلوا، بتاكلوا option. يا الله يكفي عبد الله. So guys, we're having a walk هلا with the girls. ماشي بس هيك we're chilling وعم نتمشى، والطقس كأنه حتشتي. I love you بيروت. Hello YouTube. Hello, this is my life and I think I like this little life. هيك we're spending our time. حدا عم يصور TikToks، حدا عم بيصفن بالبحر، حدا عم يكب، هيك حدا عم يصور يوتيوب هون. That's it. كثير طيب ال coffee، like so طيب ال coffee. Guys هلا جينا نقعد على زيتونة شوي كمان. I'm back home. جيت غيرت ال sweatpants، ما بعرف الفكرة انه غيرت ال sweatpants ورجعت لبست ال sweatpants، بس انه so هلا لازم انا اطبخ او اماني يعني، بس انه اذا انا كنت بالبيت بحس حالي انا بحب اطبخ اكثر، so انا بطبخ. و yep شو بدنا نعمل اكل، بس I think ماما عاملة امبارح، so حسخنهم. I'm gonna see شو حبعمل.